السلام عليكم ومرحبا بكم l'équipe في فيديو الخاص بالفورغونات. اليوم صورت لكم فورغونات، يعني كما تشوفوا راني قاعد نعد فيهم. هذو هما الفورغونات اللي صورتهم، حاجة نظيفة، حاجة مليحه، ما كاين حتى zéro compteur واحد ولا زوز. l'essentiel خاوتي هذو هما اللي فت عليهم صورتهم، ما نسيتكمش اي fourgon يعني دخلت راني صورتها تقريبا. خوتي ما تنساوناش بال like، الناس اللي تبعوا فينا من صفحة الفيسبوك جلال ديزاد كار ولا صفحتنا على اليوتيوب جلال فيديو. ماذا بكم ديروا لنا طلة، الناس اللي في الفيسبوك يديروا لنا طلة لليوتيوب، ومشاهدة طيبة خوتي. واللي يحتاج أي حاجة يتواصل معايا وما يكون لخاطركم في قادم الأيام، وإلى اللقاء. السلام عليكم. ساموكم في البوكسير قدا؟ باب الله. اش ما ساموك على برا ولا؟ عندها واحد، عندها واحد ربع سواق سامونا فيه 135. 135 عندها واحد الربع سواق. تحب تخلي ال numéro؟ قدا؟ 06 66 62 25 87 87. المعاود مش فيه؟ فيه retouche حاجة قليله، retouche حاجة خفيفة. ها ربي يعيشك، بارك الله فيك. تشوفوا الايفيكو هذا 2020 جديد. السلام عليكم. واش سمو خويا لهنا؟ باب ربي. باب ربي. واش ماشي؟ 2000. 2000 كيلومتر. الله يبارك. تما جديد zéro compteur نسميوه. هاو جديد الله يبارك. اش ما سموك قلتي باب ربي؟ لا ما سمونيش. ما سموش. اش ما سموك على برا؟ برا عطوني 650. 650 على برا. قداه ال numéro تاع خويا؟ التليفون هاك اش ما يطول؟ 05 05 59 59 28 28 63 63 26 26. ربي يبارك فيك. ما فيش معاود والو. هذا camion double V ايفيكو عندنا. bon عندنا ترانزيت 2013 تبسة. السلام عليكم. السلام. والسلام عمي هنا. والله بابك يا ربي. بابك يا ربي. كش ما ساموك على برا؟ ساموني السوق دي فات 150. 150. ما صورتوش السوق دي فات ولا صورتو؟ وين كنتي؟ مامو السوق كامل صورتو تقريبا. معليش عمي. قد الرقم تاع خويا؟ 05 52 05 52 05 52 63 78 78 73. واش ماشي واش فيه واش ما فيه؟ 200,000 290,000. موتور مليح ما ينقص ما والو. لا mais révision. révision. اها. المعاود واش فيه؟ المعاود. المعاود قلتي لي المعاود واش فيه؟ عندي deux pare-chocs. deux pare-chocs. اها. وعندي ضربه الفوق. هاي باينة من هنا. ها هذا مكان الداخل هاو نظيف الله يبارك. ربي يبارك فيك عمي، تعيش ربي يحفظك. نشوفوا بوكسر هذا 2012 بيجو. السلام عليكم. وسمعتو هنا خويا؟ 175. واش ماشي؟ 490,000. ما فيهش معاود؟ ما فيهش. الله يبارك. تحب تخلي ال numéro اصاحبي؟ قداه؟ 05 41 16 15. اها 25 37. ربي يبارك فيك اصاحبي، ربي يجيب السوق ان شاء الله. الصبروا الداخل برك. هذا 2000 ما شفتش وشي. السلام عليكم. والسلام خويا لهنا. 58. لاديس 25 ايفيكو. واش فيه معاود واش ما فيه؟ عندك اللال. ها الماستيك. قد ال numéro تاع خويا، ال numéro تاع 07 76 41 34 56. ربي يبارك فيك، ربي يجيب الصواب ان شاء الله. عندنا ترانزيت مولاه ما كانش، ولا هنا ما كانش مولاه ترانزيت. نزيدو نشوفو ال Fiat Ducato، عرف مولاها هنا ولا لا. 2008. السلام عليكم، واش ساموكم هنا اخويا؟ 40 140. ماشي صورتو السمانه اللي فاتت ولا خاطي؟ لا. واش ماشي هذا؟ 240 وقلتي ساموك 140. واش فيه معاود اخويا؟ ما فيش. تحب تخلي الرقم تاع الهاتف باش معيطول؟ numéro التليفون قد ال numéro تاع خويا؟ 05 55 43 46 81. قلتي المعاود ما فيش. ربي يبارك فيك. الله يبارك ما شاء الله. بيجو. السلام عليكم، واش ساموك في المبروك هذا؟ ما ساموش. واش ماشي؟ zéro compteur. الله يبارك ما شاء الله، zéro compteur 2022. الله يبارك. كش ما ساموك على برا؟ كش ما السومه ندير له 555. 555. ايه مليح. السومه بانت لي معقوله، لاباس ما هكاك. قال لك طالب 555 zéro compteur. زيت ال numéro تاعك ولا لا؟ لا زيت الرقم ولا لا؟ عطينا ال numéro بصح. 0558 19 13 97. ربي يبارك فيك خويا، ربي يجيب السوق ان شاء الله. zéro compteur. نزيدو نشوفو الترونزيت هذا. السلام عليكم، واش سمعتو هنا عمي؟ باب الله. باب الله. واش ما ساموك على برا؟ ما سامونيش. ما ساموش. واش فيه واش ما فيهش؟ ما فيش العوادة والو. موتور مليح. ايه تاعو بعد الموتور؟ ها deux quatre. قد ال numéro تاع عمي اذا حاب تخلي الرقم؟ 06 64 68 82 44. ربي يبارك فيك يا عمي، ربي يجيب السوق ان شاء الله. 40 5. أنني 2013 الماستر هذا نشوفوه. السلام عليكم، بصحتك اخويا. واش سموك في الماستر؟ 320. 320. واش ماشي؟ ماشي 184 الف. واش فيه معاود؟ باب l'arrière و boîte caisse. نص باب l'arrière و boîte caisse اللي من هيك. اها قدام ال numéro تاع خويا اذا حاب تخلي الرقم. والله يا اخي الكريم انا مانيش من مسطيف. ها؟ انا مسطيف. ها يتفرجوا من الجزائر كامله. والله غادي تعبوهم. انا marqué. دبر راسك كيما تحب. marqué خويا. والله كيما تحب. معليش خويا. 07 70 70 14 14 22 22 25. 25. ماشي يتفرجوا غير من الجزائر من partout يعني ما تدري يعني. ايه مادام يحب حاجه تاع الاخرى وينجم يشقى عاد. بارك الله فيك. فيك بارك الله. اسمح لي.